ساعات بتعدي صدفة كده، بسيطة جدا، ما كانتش مقصودة ولا حد كان محضر لها، بس بتسيب وراها إحساس دافي كده، كأنها جاية مخصوص عشان تفتح باب كان مقفول جواك. باب كنت ناسيه، أو يمكن كنت خايف تفتحه. وأنا لسه فاكر الصدفة دي. ما كنتش ناوي أعدي من هنا النهاردة، بس الطريق خدني كده من غير ما أقصد، نفس الشارع اللي ما كنتش بحب أعدي منه بقالي سنين، يمكن علشان فيه تفاصيل كتير ما كنتش عايز أفتكرها. ولما وصلت لقيت نفسي واقف قدام القهوة اللي كنا بنقعد فيها. نفس اللمبة الصغيرة اللي كانت بتتهز، ونفس الكرسي اللي كان في الركن، بس المرة دي كان فاضي، ساكت تماما. غريبة، كل حاجة لسه في مكانها إلا إحنا. أول مرة اتقابلنا كانت صدفة برضو. كنت داخلة القهوة بالغلط وأنا كنت خارج منها. لحظة صغيرة جدا، بس حسيت إن الدنيا ساعتها وقفت. كنت بتضحكي، بس ضحكتك ما كانتش ضحكة عادية، كانت ضحكة فيها ارتباك بسيط، كأنها اعتذار من غير كلام. وأنا كنت ساعتها محتاج ضحكة زي دي، يمكن عشان تفكرني إن لسه في حاجة في الدنيا دي صافية كده من غير حسابات. يمكن علشان كده كل حاجة بعدها بقت مختلفة، مش علشان انتي اللي كنت مستنيها، لا، علشان كنت حقيقية. كنت عاملة زي المطر لما بيجي فجأة، صحيح انه مش بيغير الدنيا، بس بيخليها انضف شوية، بيسيب ريحة خفيفة كده فيها راحة وسكوت حلو بعد الزحمة. ويمكن علشان كده لما بعدنا ما حسيتش ان في حاجة خلصت، انا حسيت بس ان الحكاية رجعت لمكانها الطبيعي. وانا واقف قدام القهوة النهاردة حسيت ان الصدفة دي ما جاتش علشان افتكرك، لا، علشان افتكر نفسي اللي كنت سايبها هنا اخر مرة مشيت. وقتها كنت فاكر اني بسيب المكان، بس الحقيقة كنت بسيب حتة مني. يمكن كنت محتاج اشوف الحتة دي تاني علشان افهم ان الوجع اللي كنت خايف منه ما كانش وجع منك، كان وجع مني انا، من نفسي. يمكن علشان افهم ان الحنين مش دايما بيكون للحب، ساعات بيبقى لروحنا قبل ما تكسرها التجربة. حاجة غريبة قوي، ازاي المكان اللي وجعنا زمان هو نفس المكان اللي بقى يريحنا دلوقتي. كأني سامع صوت المطر بيتكلم، وكل نقطة بتنزل كأنها بتمسح فكرة أو ذكرى أو ألم كان لازم يهدى. ساعات الصمت بيقول أكتر من الكلام بكتير. ورجعت أمشي من نفس الشارع اللي كان وجعني زمان، بس المرة دي كنت حاسس بهدوء جميل. يمكن عشان أول مرة ما كنتش محتاج أدور على حاجة، كنت بس بودع اللي باقي جوايا. كل خطوة كنت باخدها كانت خفيفة، كأن الشارع نفسه فهم وسابني أمشي في سلام. الوجع صحيح هدي، والمطر بينزل بكل هدوء. خلاص اتعلمت. أوقات بيكون وجعنا هو اللي بيعلمنا، وأوقات بيكون راحة أو بداية وسلام.
عرفتك في اللحظة اللي ما بين السلام والسكوت، لأنك كنت الحكاية اللي سابت جوانا صوت.